أحسن الله إليك. أيضا مسألة رفع الأصوات في المساجد، هنالك سماعات كبيرة من خارج المسجد يؤدي هذا تشويش على بعض المساجد الأخرى، وبعض الأئمة هداهم الله أيضا يتحمسون لهذا الموضوع ولا يرضون بإقفالها، برغم أن هنالك إزعاج لبعض النساء أو بعض الأطفال في البيوت المجاورة للمسجد أو على المساجد الأخرى. وكان هنالك من توجيه من سماحتكم. والسبق في هذا بحث مع الأوقاف صدر في ذلك تعليمات، وأن ينبغي لأهل المساجد ألا يزعج بعضهم بعضا، وجود السماعات التي تنفع الناس في الطرقات حتى يدخلوا المساجد وحتى يستفيدوا من سماع المواعظ هذا شيء مطلوب، وهكذا الجيران يستفيدون من المواعظ والأحاديث هذا شيء مطلوب. لكن إذا كانت المساجد متقاربة ويزعج بعضهم بعضا فالأولى قفلها عند الصلاة حتى لا يزعج بعضهم بعضا في الصلاة، لأنه يسمع من الداخل. أما عند سماع المواعظ والدروس فينبغي فتحها حتى يستفيد الناس، لكن إذا تقاربت تقفل وقت، يعني المكبرات الخارجية تقفل حتى يكون السماع لمن في الداخل من جهة التكبيرات التسميع، لأنه قد يشوش على المسجد الآخر الذي حوله إذا كان قريب. وهذا صدر في التعميم من الأوقاف وعمم على المسائل الأئمة. نعم. أحسن عليك. لكن إذا اشتكى بعض الجيران من أن الصوت مزعج، هل ينبغي إقفال مثل هذه المكبرات، وأن المسألة مثلا تكون تقدر في كل موقع بحسبه؟ هذا يحتاج إلى نظر، لأنه تراعي فيه المصالح، لكن المصلحة أكبر في قفلها قفلت، إذا كانت المصلحة في بقائها أعظم تركت، فقد يكون قفلها يضر المارة ويضر الناس الذين يريدون الفائدة، تخفى عليهم المساجد يخفى عليهم وقت الصلاة. ففي فتح المكبرات مصالح للمارين بالطرقات ولمن حولهم من البيوت حتى يستفيدوا. هو بعض البيوت قد يتضرر أو يستيقظ صبيته، هذا أمر سهل، قاعدة أن المضار الجزئية تغتفر في جنب المصالح العامة، فإذا كانت المصلحة الكبرى في فتحها فتحت، وإذا كانت المصلحة في قفلها قفلت. ينبغي يراعي الإمام يراعي مسجده ومحل مسجده وحاجة الناس إلى قفلها أو فتحها، هذا يختلف بحسب حال المساجد وما حولها. نعم. أحسن الله إليكم.